السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول ندوزو لواحد التمرين تاع مجموعة النقط ان شاء الله. غنحاول ندوز لكم المهم غنخدم معكم شي 5 تمارين 6 تمارين فيهم مجموعة النقاط شاملين كلشي. المهم دابا نبداو بالتمرين 9. قال لك حدد هندسيا وجبريا مجموعة النقط في الحالة التالية. حدد هندسيا وجبريا déterminer géométrique et algébrique l'ensemble des points MZ dans les cas suivants. صافي مجموعة النقط. دابا غندوزو للحالة الأولى. الحالة الأولى عطاكم نذكروا واحد القاعدة، نذكروا واحد القواعد تاع ذكروا واحد القواعد خاصكم تكونوا حافظين. ذكروا بهم تبقوا معايا. نذكروا بهم ديروا بهم تذكير. كنت خدمت معكم في ديك الحصة في حصة سابقة ولكن دابا غندير لهم تذكير. صافي دابا إلا كانت مثلا AM المسافة AM كتساوي R. اش كنقولوا في هاد مجموعة النقط؟ قريتو هاديك العام في درس لو باري سونتر المرجع. كنقول مجموعة النقط هي الدائرة التي مركزها A وشعاعها R. مجموعة النقط هنا هي الدائرة التي مركزها A وشعاعها R. يعني l'ensemble des points encercle sa centre A et le rayon R ولا du centre A et le rayon R. متفقين؟ دابا هاد ام شنو هي المسافه هي زد ام، هي زد ناقص زد ا كتساوي ار. الا كانت عندكم بحال هاد الشكل هذا مجموعه النقط في هاد الحاله اش كتكتبوا؟ مجموعه النقط هي الدائره التي مركزها ا وشعاعها ار. متفقين؟ نقولوا لهاد الحاله. دابا ندوز لحاله اخرى. الا كان عندك قريتي ديك العام الا كانت عندنا ام مثلا كانت عندنا AM لا ديستونس AM كتساوي لا ديستونس BM. اش كيقولوا لنا مجموعة النقط؟ هي واسط القطعة AB لو ميليو دو سيغمون AB ولا لو ميدياتريس، يعني واسط لو ميدياتريس دو سيغمون AB. واسط القطعة AB لو ميدياتريس دو سيغمون AB. واسط القطعة AB كنتو قريتو ديك العام عاوتاني في درس تاع لو باري سونتر. لونسومبل دي بوين هنا اي لو ميدياتريس دو سيغمون AB. متفقين؟ هادي اش كتساوي؟ هي المعيار تاع زد ام هي زد ناقص زد ا. اش كتساوي هادي؟ هي المعيار تاع زد ام ناقص زد بي. هادو القواعد خاصكم تكونوا عارفينهم حافظينهم وعارفين. متفقين؟ دابا ندوزو للتمرين 9 اللي عطانا. قال لك حدد. المهم عقلوا ليهم انا ما كتبتهمش ليكم ولكن حاولوا نتوما تشدوهم في القوسين وكتبوهم. مجموعة النقط هنا هي الدائرة التي مركزها ا وشعاعها R. هنا مجموعة النقط هي واسط القطعة AB يعني لو ميدياتريس دو سيغمون AB. قال لك حدد هندسيا وجبريا مجموعة النقط MZ في الحالة التالية. شنو هي هندسيا؟ هندسيا هي اعتماد على القواعد تاع الهندسة اللي هما هادو. جبريا هي انك غتعوض زيد باللحق تاعها وغتلقى مجموعة النقط. حنا غنشوف دابا الحالة الأولى. شنو هي الحالة الأولى؟ الحالة الأولى عطاك يا سيدي المعيار لو موديل دو زد إيكال 3. دابا هنا فين كتقول فين كاين الموديل؟ هنا فين كاين الموديل؟ كتقول كاين عندي هنا لو موديل، ها هو هنا فين كاين لو موديل، ها هو. متفقين؟ عندي لو موديل دو زد إيكال 3. هنا كاين لو موديل دو زد موان زد ا. هنا زد اش كاين؟ هاد زد هنا. هذه هي لو موديل دو زد موان زد او إيكال 3. علاش؟ لحقاش زد او هي 0 زائد 0 اي اللي هي 0. هنا بحال هكا جوج كيمخبطوا واحد ناقص 0 هنا. متفقين؟ ناقص 0 هي 3 ناقص 0 هاي بحال هكا تقول هنا ها هي زد ناقص 0 بحال تقول هذيك هي زد ناقص 0 اللي هي زد 0. متفقين؟ هادي اش عطيك؟ هي عطينا او ام ايكال 3. هاي او ام يعني هي او ام المسافه او ام كتساوي 3. إلا كانت هاديك المسافة او ام كتساوي 3 اش كتقول؟ مجموعة النقط هاي مجموعة النقط هي الدائرة سي التي مركزها او وشعاعها 3. هاني رو ذات المركز 0 وشعاع 3 هكا. متفقين؟
هذه دابا الطريقه الاولى. اعتمدنا على القاعده تاع الهندسه اللي هي القواعد تاع الهندسه. ها ندوز الطريقه الثانيه الجبريه. دابا غنمشيو للطريقه الجبريه. سمحوا لي الطريقه بصح الصبر باش ندوز لكم الطريقه الجبريه. عقلوا على هاد مجموعه النقط. دابا الطريقه الجبريه اش غتقول فيها؟ عندك معيار تاع زد يساوي 3. الطريقه الجبريه غدير نظر زد يساوي اكس زائد إيكغيك. متفقين ولا لا؟ إذا معيار تاع زد يساوي 3 يكافئ معيار تاع إكس زائد إيكغيك يساوي 3. يكافئ شنو هذا؟ هو جذر إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري يساوي 3. سمحوا لي عافاكم نذكركم بواحد القاعدة قريتوها ديك العام. قريتوها في معادلة الدائرة. إلا كانت عندكم هاي إكس ناقص أ بتو أو كاري زائد إيكغيك ناقص بي بتو أو كاري إيكال إر أو كاري، كتقول هنا هي الدائرة. كتقول هذه مجموعة نقط كتمثل لك الدائرة التي مركزها أوميغا ديال الإحداثيات أ بي وشعاعها إر. نورمالمون مختارش تكون إر أو كاري، خاص تكون إر أو كاري، ولكن اش كتقول مجموعة النقط؟ هي الدائرة التي مركزها أوميغا ديال الإحداثيات أ بي وشعاعها ار، ولكن خاصها تكون ار او كاري. خاصها تكون ار او كاري. دابا في هاد الحال كي غيقول لي شعاع تاعها هو ار او كاري، لا سيدي شعاع تاعها هو ار، ولكن خاصها تكون عندك هذه كتكتب هذه كتكتب هذه كتسمى في القاعده كتسمى معادله ديكارتي للدائره. ايكواسيون ديكارتيان دو سيركل. هذه كتبت لك الدائره التي مركزها اوميغا لي كوردوني ا بي الاحداثيات ا بي والشعاع يعني لوغاريون ار. حفظوا القاعده قريتوها ديك العام، كونوا عارفين نعقلوا عليها. هاي درت لكم تذكير بها. دابا حنا غنحاولوا نقلبوا على هذه. اش كيف دابا بغيت حيد جديده اش غتولي؟ اكس او كاري زائد إيكغيك او كاري كتساوي 3 او كاري. متفقين؟ خاصنا دابا ا و بي. خاصنا دابا ا و بي. خاصنا دابا ا و بي. هاد اكس اش كيحداها؟ ناقص ايش؟ بحال كتقول راه كاينه هي اكس ناقص 0 2 او كاري باينه زائد إيكغيك ناقص 0 2 او كاري إيكال 3 او كاري. هاي متفقين ولا لا؟ هاي إيكغيك مخبي حداها 0، إكس مخبي حداها 0. متفقين لحد دابا فين؟ متفق. اش تقول؟ مجموعة النقط هنا، النقط هي الدائرة التي مركزها اوميغا ديال الاحداثيات او يعني 0 ولا غتسميه مركزه او لحقاش او هي اللي كتكون فيها 0. متفقين؟ وشعاعها ار يساوي 3. هذه كتمثل لك هذيك اللي قلت لكم. نعاود نكرر لكم، هذه هي معادله الدائره التي مركزها اوميغا ديال الاحداثيات ا بي وشعاعها ار. عقلوا نعاود نكرر لكم. هذيك كتبوها شوف مجموعة نقط. دابا هنا مجموعة نقط هي الدائرة. هاي هذيك كتمثل معادلة دابا هذيك كتمثل معادلة الدائرة. معادلة الدائرة، عقلوا معادلة الدائرة التي مركزها أوميغا ديال الإحداثيات أ بي وشعاعها ار. هاي القاعدة خاص تكونوا حافظينها. هادي قاعدة خاصكم تكونوا حافظينها ما في قاعدة. متفقين؟ دابا غندوز دابا للثاني. ندوز دابا للثاني. دابا غندوز دابا للثاني. الثاني شنو غندير؟ ركزوا معايا. الثاني عاطينك معيار زد ناقص 1 زائد اي كتساوي 2. غندوزو للطريقة الهندسية اللي اعتماد على القواعد. دابا هنا كتلاحظ كاين عندك القيمة المطلقة. تقول فين كاينة القيمة المطلقة هنا؟ تقول هاي فين كاينة هادي القيمة المطلقة. متفقين؟ كتقول عندي القيمة المطلقة تاع زد ناقص زد أ تساوي ار. متفقين؟
كتقول اذا هنا اش خصها تكون هنا ناقص، هنا خصها تكون واحد ناقص، ولكن هاد الناقص هادي عندك راه محسوبه على الواحد. متفقين؟ هنا خص تكون ناقص زد ا. هنا اش كتقولها؟ تفكر باش تحاول اش دير. هنا كتقولها نحاول نعمل باش الناقص، يعني اش غتولي؟ غتولي المعيار تاع زد ناقص واحد ناقص اي كتساوي جوج. متفقين؟ كتقول نضع زد ا تساوي واحد ناقص اي. اذا غتولي المعيار تاع زد ناقص زد ا يساوي جوج، لحقاش هاد واحد ناقص ار هي زد ا، هاد واحد ناقص ار هي زد ا. متفقين؟ اش غتقول؟ ومنه مجموعة النقط هي الدائرة سي. متفقين؟ هي الدائرة سي التي مركزها أ، قلنا المركز تاعها هو أ وشعاعها اثنان. هذه دابا الطريقة الهندسية. دابا غندوز الطريقة الجبرية. صنتو الطريقة الجبرية، غندوز دابا الطريقة الجبرية، بصح دابا صبور ندوز الطريقة الجبرية. عقلوا عطانا عقلوا على مجموعة النقط، عقلوا على مجموعة النقط، عقلوا على الأ. مجموعة النقط هي هي المركز تاعها هو أ. عقلوا على أ، عقلوا على أ مزيان، عقلوا عليه بلا تشوفوا نذكركم به. المركز تاعها قلنا المركز تاعها هو أ، ها هو أ، والشعاع هو ار يساوي اثنان. ها حنا كتبنا هادشي بالمعطى باش تأكدوا منه. أ المركز تاع أ قلنا أ زد أ اش كيساوي؟ زد اش عطانا زد أ في الأول؟ عطانا زد أ، رجعوا الفيديو السابق غتلقاو زد أ كيساوي واحد ناقص إي. إذا لاحظت تاع أ هو واحد فاصلة ناقص واحد، المركز تاعها هو النقطة أ، لأن الإحداثيات واحد ناقص واحد. هاي لحقاش هادي كتمثل لك إكس وهادي إيكغيك، إيكغيك لحقاش العدد العقابي كيتكتب على شكل زد كيساوي إكس زائد إيكغيك، وهذا كتمثلو بالنقطة ام ديال الإحداثيات إكس إيكغيك. متفقين؟ يعني هذا مثلو بالنقطة ام أ ديال الإحداثيات واحد فاصلة اش كاين هنا حدا ناقص واحد، ها هو ناقص واحد. عقلوا على هادي، عقلوا على هادي. دابا هادي رانا كيمشى لحقاش غنتأكدو منها. متفقين؟ دابا غندوزو باش نتأكدو منها، غنتأكدو بالجبرية، غنتأكدو بلي هذا هو المركز وهذا هو الشعاع. جبرية، الطريقة الجبرية. دابا شنو غنديرو؟ صنتوني مزيان. غنديرو لدينا المعيار تاع زد ناقص واحد زائد إي يساوي تلاتة. غندير نضع زد يساوي إكس زائد إيكغيك. مادرت حدا بوالو، هذه الطريقة الجبرية. إذا هاي إذا تبعو معايا. إذا اش غتولي؟ المعيار تاع زد ناقص واحد زائد إي يساوي تلاتة يكافئ المعيار زد باش نعوض إكس زائد إيكغيك ناقص واحد زائد إي يساوي تلاتة. متفقين؟ اش تكافئ لك هادي؟ المعيار زد ناقص واحد، هاد واحد جمعتو مع دابا جمعت الأعداد الحقيقية بوحدو والأعداد التخيلية بوحدو، زائد إيكغيك زائد إي يساوي تلاتة يكافئ المعيار إكس ناقص واحد زائد إي عامل إيكغيك زائد واحد يساوي تلاتة. هنا عملت إي. متفقين؟ متفقين لحد دابا فهاد أجدر؟ متفقين؟ دابا هاد المعيار اش كيساوي؟ المهم عقلوا على المركز والشعاع، نسحو باش عقلوا عليه، نسحو. سمحوا لي هادي كيساوي جوج، عاطينكم كيساوي جوج في التمرين، سمحوا لي كيساوي جوج في التمرين، عاطينا يساوي جوج. سمحوا لي على هاد القضية، سمحوا لي على الخطأ، عاطينك كيساوي جوج دابا، سمحوا لي على هاد الخطأ هذا. متفقين؟ دابا ركزوا معايا. دابا عندكم هادي اش يساوي المعيار؟ تيساوي هو جذر الجزء الحقيقي او كاري. فين هو دابا الجزء الحقيقي؟ هو هذا، هو إكس ناقص واحد أو كاري زائد اش؟ الجزء التخيلي أو كاري. الجزء التخيلي هو هذا زائد إيكغيك زائد واحد أو كاري كيساوي اثنان.
دابا بغيت تحيد الجدار غترفع الاطراف او كاري. بغيت تحيد الجدار هذا غتولي اكس ناقص واحد او كاري زائد إيكغيك ناقص واحد زائد واحد او كاري تساوي 2 او كاري. معادلة الدائرة في القاعدة. هاي القاعدة اش خصها تكون؟ خاص تكون الناقص هنا ناقص ضروري خصها تكون، ولكن عندك الناقص ولا عندك الزائد. اش كتقول؟ كتقول هادي راه هي اكس ناقص واحد او كاري زائد إيكغيك ناقص واحد او كاري تساوي 2 او كاري. متفقين؟ ملي كتوصل لهنا اش كتقول؟ كتقول اذا كترجع للسطر. انا بقيت زعما كفايه الاتساع غنكتبها لكم هنا. اذا مجموعة النقط هي الدائرة التي مركزها اوميغا ولا سميوها اللي بغيتو. حنا سمينا قبيله غنسميوها عاوتاني ديال الاحداثيات واحد فاصلة ناقص واحد. هاي اوميغا كنكتبو بي لان هي واحد بي هي ناقص واحد وشعاعها ار يساوي 2. واش دابا اللي خرجت لنا قبيله هي هادي ار اللي خرجت لنا قبيله هي ار هادي هي نفسها. يعني اش كتسنتو؟ يعني دابا اش كتسنتو؟ يعني دابا كتسنتو بحال الطريقه هادي بحال الطريقه الاخرى. متفقين؟ دابا ندوز السؤال الثالث. السؤال الثالث امسح الصبور باش ندوز السؤال الثالث. امسح الصبور باش ندوز السؤال الثالث. متفقين؟ دابا امسح الصبور باش ندوز السؤال الثالث. السؤال الثالث قال عطيك فقط الثالث عطيك المعيار تاع زد ناقص قوس جوج سمحوا لي جوج قوس جوج زائد اي قوس تساوي المعيار تاع زد ناقص 3 اي. اش قلت لكم هذه اللي كون عطيك كدير هذه هي كدير نضع قبل نضع زد تساوي 3 اي و سمحوا لي الا كانت هنا معمله بالناقص بحال كانت هكا مجال خاص ضروري تعمل بهذا الناقص. خاص ضروري تكون الناقص والاقواس مو عقلو خاص ضروري تكون الناقص والاقواس. عادي كتدير هو زائد بي يساوي جوج زائد اي. اذا غيولي عندك المعيار زد ناقص زد بي يساوي معيار زد ناقص زد يعني بي ان يساوي ان. اش كتقول؟ مجموعة النقط هو المستقيم ولا كتقول هو واسط. هنا اش قلت لكم قبيله؟ هو واسط القطعة بي. هو المستقيم حنا نسميوه هو المستقيم دلتا واسط القطعة ولا كتقول لنا مجموعة النقط هي واسط القطعة بي. واسط هو الوسط هو مستقيم. مجموعة النقط هو المستقيم دلتا واسط القطعة هاي واسط القطعة متفقين ولا لا؟ متفقين في هاد الفقرة ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز للطريقة الثانية. دابا طريقة هندسية يعني اعتمادا على القاعدة. دابا الطريقة الجبرية صنتو ليا مسح الصبور ندوز للطريقة الجبرية. عطيك المعيار زد ناقص جوج زائد اي يساوي المعيار تاع زد ناقص 3 اي. في الطريقة الجبرية اش غتقول؟ نضع زد يساوي اكس زائد ايكغيك. متفقين؟ اش غتولي هادي؟ المعيار تاع اكس زائد ايكغيك ناقص نشرب الناقص الا بغيتي حقاش كاين اقوى نشرب الناقص ناقص جوج ناقص اي تساوي المعيار اكس زائد ايكغيك ناقص 3 اي. هنا نشرب الناقص علاش؟ باش نجمعو الاعداد الجزء الحقيقي بوحدو والجزء التخيلي في طرف بوحدو تساوي المعيار. شنو هو الجزء الحقيقي؟ هو اكس ناقص جوج زائد اي عامل ايكغيك ناقص واحد. شوف علاش عملت ها هو الجزء الحقيقي اكس ناقص جوج. الجزء التخيلي هو ايكغيك ناقص اي عامل لي باي اش يولي اي عامل ايكغيك ناقص حيز الاش تبقى واحد. بحال كتقول هادي راه هي زائد ايكغيك
ناقص اي راه هي زائد اي عامل إيكغيك ناقص هادي شحال غيبقى؟ واحد. متفقين؟ اش تساوي معيار إكس هنا باش تعمل بزائد إي عامل إيكغيك ناقص تلاتة. هاي سيدي. واش متفقين لحد دابا فهادي ولا لا؟ عملت لنا في إي وهنا في. متفقين. دابا هنا شحال؟ شنو المعيار تاعها؟ شنو هو؟ سمحولي ماشي المعيار، بغيت نقصد شنو هو المعيار تاع هذا؟ شنو هو المعيار تاعها؟ هو الراسين بارتي réel au carré يعني x moins 2 le tout au carré plus y moins 1 le tout au carré. متفقين؟ دابا هاد المعيار تاع هذا هو الجزء الحقيقي او كاري زائد الجزء التخيلي او كاري. اش يساوي؟ المعيار تاع هذا هو الراسين اكس او كاري زائد y ناقص 3 الكل او كاري. هاو شوفوا معايا دابا بدات والو الجزء الحقيقي او كاري زائد الجزء التخيلي او كاري. الراسين غيطير مع الراسين. دابا قاعده اللي كان عندكم جذر هاي تيساوي جذر بي بطبيعة الحال تيساوي بي، ولكن او بي خصهم يكونوا بوزيتيف حقا جذر كيساوي اولا موا وجذر بي كيساوي بي ولا موا بي. دابا بغيت طير جذر مع جذر وشكون كتساوي بي خص تكون او بي بوزيتيف. عندك اكس ناقص 2 الكل او كار زائد ايكغيك ناقص 1 الكل او كار بطبيعة الحال بوزيتيف موجبة هي بوزيتيف. هادي حتى هي بوزيتيف يعني موجبة. غنبقاو دابا نتخلصو من الجذر. اش غتبقى؟ اكس ناقص 2 الكل او كاري زائد إيكغيك ناقص 1 الكل او كاري. اش تساوي؟ هادي شحال؟ هادي شحال؟ هي اكس او كاري زائد إيكغيك ناقص 3 الكل او كاري. هادي شنو هي؟ هادي متطابقة هامة هي اكس او كاري يعني او كاري ناقص 2 في اكس في 2 ابي مازال حتى والو. هادي كاملة هي 4 اكس زائد 2 او كاري اللي هي زائد 4. متطابقة الهامة خصكم تكونوا حافظينها. زائد هادي شحال؟ هادي هي إيكغيك او كاري ناقص اش 2 إيكغيك في 1 2 بي اللي هي 2 إيكغيك في 1 اللي هي ناقص 2 إيكغيك. متفقين ولا لا؟ متفقين. انا نعاود نكتبها لكم. هادي شحال؟ هاي اكس او كاري ناقص 4 اكس زائد 4 زائد إيكغيك او كاري ناقص 2 إيكغيك زائد 1 تساوي هادي شحال؟ اكس او كاري هادي هي متطابقة هامة غنشروها زائد إيكغيك او كاري ناقص 2 إيكغيك في 3 جوج 3 شحال؟ 6 اللي هي ناقص 6 إيكغيك. متفقين؟ زائد 3 او كاري اللي هي 9 بطبيعة الحال متطابقة هامة خصكم تكونوا حافظينها. متفقين؟ دابا اش غديرو؟ هادشي غتطير طول الطرف الاخر غتولي اكس او كاري سيدي ناقص 4 اكس زائد 4 زائد إيكغيك او كاري ناقص 2 إيكغيك زائد 1 ناقص اكس او كاري ناقص إيكغيك او كاري زائد 6 إيكغيك ناقص 9 تساوي 0. هادشي صيفطونا للطرف الاخر. متفقين. دابا اكس او كاري غطير مع الاكس او كاري إيكغيك او كاري غطير مع إيكغيك او كاري غنجمع هادوك اللي فيهم اكسات بوحدهم. ناقص 4 اكس ناقص 2 اكس ناقص 4 اكس ناقص 2 اكس شحال؟ هي ناقص 6 اكس. متفقين. في كاين إيكغيك عاوتاني هادي سمحولي راه 2 إيكغيك هادي سمحولي هادي شوفوا عافاكم ملي خطأتو بواحد الخطأ خطأتو بسيط. هادي راه 2 إيكغيك ها إيكغيك او كاري ناقص 2 إيكغيك ها ماشي 2 اكس هادي 2 إيكغيك. سمحولي درت هاد الخطأ بسيط سمحولي ناقص 2 إيكغيك سمحولي درت هاد الخطأ بسيط 2 إيكغيك هادي ناقص 2 إيكغيك. متفقين. دابا ناقص 2 إيكغيك زائد 6 إيكغيك هي زائد 4 إيكغيك حقاش هاديك ناقص 2 إيكغيك زائد 6 إيكغيك. دابا غنجمع أعداد 4 عندك زائد 4 زائد 1 هي زائد 5 ناقص 6 هي ناقص ايش؟ نظركم ناقص ايش؟ باينة ناقص ايش؟ ناقص 4 تساوي 0. متفقين. المثال الثالث غنمسح هاد السبورة الفوقاني باش نكمل لكم غنمسح هاد السبورة باش نكمل لكم هنا
دابا اش كتقول لنا في مجموعة النقط؟ اش تقول لنا في مجموعة النقط؟ هو اش؟ تقدر كاين اللي غيعامل بالناقص باش ناقص طير مع ناقص زيرو، كاين بحال بلا ما تعملو بالناقص الحساب. اشنو هي مجموعة النقط هنا؟ مجموعة النقط ذكروا بواحد القاعدة معادلة المستقيم اللي قريتها في كاتريام، إيكغيك كتساوي أ إكس زائد بي، كنتو قريتو هادي في كاتريام. هادي معادلة المستقيم، واش هادي ماشي مكتشبهش هادي؟ هادي مكتشبهش هادي ولا لا؟ هادي واش مكتشبهش هادي؟ اجي هادي نجبدو منها إيكغيك، غتولي 4 إيكغيك كتساوي ناقص 6 إكس صيفطو للطرف الآخر هي 6 إكس ناقص 4 صيفطوها للطرف الآخر زائد 4 هي إيكغيك. هي إيكغيك شحال كتساوي؟ هي 6 على 4 6 إكس زائد 4 الكل على 4 هي 6 على 4 إكس ها هي زائد 4 على 4 اللي هي 1. فككنا هاد دابا هادي دخلنا عليكم بالله واش ماشي هي هادي ولا لا؟ واش دابا هادي ماشي ولات هي هادي ولا دي؟ راه بحال متفقين. إذا اش تقول؟ تصنتوا ليا. غنقولو مجموعة النقط هو المستقيم دلتا دو المعادلة إيكغيك دو المعادلة دلتا دو المعادلة هاي. غتكتب دلتا بجوج نقاط وتكتب لها المعادلة تاعها ناقص 6 إكس زائد 4 إيكغيك ناقص 4 تساوي صفر. هاي صافي. هاد التسالي دابا التسالي تتموا متفقين. دابا حنا كملنا دابا التمرين هذا. حصه مقبله ان شاء الله غنحاول نزيدكم بقيه التمارين الاخرين في مجموعه النقط ان شاء الله.